اهلا بيكم في قناة وحيد صابر. اشترك بالقناة ويعمل share و like للفيديوهات، لكن التعليقات للأسف مفيش وقت للتعليقات. كانوا ثلاثة؟ ثلاث شباين. دارسين زيت اللون ثلاث شباين. مزبوط، يعني dégradation من اللون، هذا هو المحل ما كنا عاملين ال venue. كمان كان في بامبو كرمال لحتى يقعدوا العالم الكبار بالعمر ما يتضايقوا. شراشف الطاولة مثل ما مبينة منهم بيض سادة، فيهم هيك شيء مثل.